امشي قدامي. سهل الحل امشي يا رب. امشي. يعني ينفع كده؟ ينفع كده ايه اللي تغرقوني انت كده؟ عملتيه ده؟ مش قصدي. ينفع كده ايه اللي تغرقوني انت كده؟ بتعمليه مش ده؟ قصدي، اصل انا كنت هتكعبل في الطوبه دي فالميه كبت عليكي. معلش انا اسفه. معلش يا حاجه، حقك عليا. حصل خير يا ابني. معلش. انا حصل خير انا يا اسفه. ابني. حقك عليا. حصل خير يا ابني، حصل خير. مفيش. يلا يا ابني الله يصلح لكم الحال. يلا امشي ماشي. امشي. بتغرقي الناس في الشارع. انا ماشيه اهو، انت ده أنا- بتلطش فيا ليه كده؟ هو في ايه عماله تشاور لي كده ليه؟ يا نهار اسود، ده الحركه دي انا كنت بشوفها على السوشيال ميديا بانها كده مخطوف. لا انا مش هسكت، انا هجري وراها لما اعرف ايه الاساس. ماشي مش هسيبهم، امشي، كل همشي شويه وراها. عامله لنا مشكله كده. امشي. ماشي ماشي ماشي. يلا امشي. طب انت موتني فين امشي هنا؟ خشي خشي. يلا يلا اطلعي قدامي. مش عايز اسمع لك صوت. خشي. خشي. انت عايز مني ايه بس؟ ابوس ايدك سيبني اروح لحالي. مش عايز اسمع لك هو انت صوت. ما عندكش اخوات عارفة لو بنات؟ سمعت لك صوت انا هقطع رقبتك. مين؟ اي خش اقعدي هنا اهو. ابوس ايدك. خش اقعدي هنا، مش عايز اسمع لك صوت. السلام عليكم. انت عايزه ايه؟ وايه اللي عايزة إيه؟ جابك هنا؟ انا عايزه اشوف البت اللي انت مجرجرها من اخر الدنيا وجايبها قدامك مشيت ضرب الست دي. اللي هي رشت عليك ميه بره؟ اه طب وانت ايه اللي جابك ورانا؟ همشي وراك، مشيت وراك لما عرفت انت خاطف البت دي، ومش هسيبك الا لما اخد البت دي. خاطفها ايه دي اختي؟ اختك ازاي؟ انا عرفت ان انت خاطف البت دي، وانا مش هطلع من هنا الا لما اخد البت دي في ايدي. بقول لك ايه، اوعى اوعى اوعى. خد يا ست انت، يا ست خدي. تعال ما تخافيش ما تخافيش ما تخافيش. انت عايزه ايه دلوقتي؟ انا عايزه البت دي في ايدي. طب انت ما انتيش خارجه ولا انت ولا البيت. هنخرج انا وهي، واللي في قلعك اعمله، واللي انت عايز تعمله اعمله. سمحت ولا ما سمحتش؟ انا اعرف اعمل كتير يا حاجه، يا حاجه ولا امشي من هتعرف هنا. تعمل اي حاجه خالص يا عم، اتكل على الله. يلا يا بيت.